مسويين احنا بالكويت. طبعا الكل محتفل بالقرقيعان. زين تخيلوا منطقتنا لما تطلعون كله يهال قاعد يقرقعون وكذي. فاليوم بنعيشكم اجواء الحقيقية للقرقيعان عندنا بالفرجان، بالشارع وبالبيوت. بالفرجان؟ اي بالفرجان، يعني فريج. فريج. اي فريج في واحد. زين. فرجان جمع فريج. كتبوا لنا انتم تقولون فرجان وفريج ولا ما تقولون فرجان وفريج؟ راح نروح احنا نقرقع ونطق الباب على الناس، okay؟ ونشوف عندهم قرقيعه ولا ما عندهم. فرح تبي تقرقعين اليوم؟ قرقعين؟ الله فروحي تبي تقرقع، يا حظهم يا حظهم. طبعا ترى اليوم احنا ناس مقرقعين، كله غنوا حق فروحه وحق بوبو، وراح تشوفون بالفيديو هم جايين طاقين بابنا وعطيناهم قرقعان. زين قاعد يطقون الباب يبون قرقعان. يطقون الباب نعطيهم قرقعان. يلا. يلا نعطيهم قرقعان. يلا. وايد. شكلهم وايد. والله وايد ناس. يكفي اللي عندنا. تبون قرقعان؟ ويا بوبو عادل بعد. بعد بوبو عادل. اي لازم يغنون حق فروحه. ها؟ اي ادري. ها؟ لازم يغنون حق فروحه؟ تشوفون هذا الصدق واقعي. فرح تعالي فرح يغنون لك فروحه. عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام، الله يخلي فروحة، الله يخليها لها، هذا دعوتها والبركة لها. قرقيعان وقرقيعان بالصيام والميلاد. أيوة. عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام، الله يخلي فروحة، الله يخليها لها، حسن دعوتكمها والبركة لها. حبايبي شكرا، يعطيكم العافية. صورناكم بال vlog، okay؟ okay. okay؟ معاكم باليوتيوب. حبيبي. يلا يلا روح الحين يا هالي جدة يغنون مرة ثانية. يلا في احد يدري لازم تغنون. انتوا غنيتوا؟ غنيتي؟ ما غنيتي صح؟ سلم فروحة، سلم فروحة. سلم. لا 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 قرقع. هلا يما يلا سلم فرح يلا، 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 هلا يما يلا سلم. الله مخك الحلو، شو اسمك؟ ناصر. ناصر والنعم ناصر. يلا يا حنان بطلت الثاني حنان. ايوه خلصنا اول اثنين. خلصوا. عفوا. شكرا. عفوا. ويبنا القرقيعان لان في ناس قاعد يقرقعون عند بيتنا. اول شيء لازم تغنون صح؟ يلا تغنون حق فروحه؟ يلا. يلا قرقيعان وقرقيعان بيتك صير ورميضان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام، الله يخلي فروح، الله يخلها لأمها، عسى البقعة ما تخمها ولا تواسي على أمها. الله يلا فرح اعطيهم قرقيعان. شكرا. يلا take one. الله اعطيهم الدقيقة الحلوة هذه. الله عادي اصور وياكم؟ اي عادي. تعال يلا تعال صور ويانا. عادي اصوركم؟ تطلعون ويانا بال vlog عادي؟ ها؟ اي عادي عادي. فرح اعطي الحلو هذا الحلو. حقي. حقك؟ اعطيه فروحة اعطيه. شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ يوسف. يوسف. الله. شكرا. عفوا يوسف. يطقون الباب؟ ها؟ يدقون الباب. انا. سلام، شلونكم؟ زينين. تغنون حق فروحة ولا بوبو؟ بوبو. بوبو؟ يلا غنوا حق بوبو. قرقيعان وقرقيعان بيتك صير والميضان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام، الله يخلي بوبو، الله يخلي لأمه، عاش البقعة ما تخمها ولا تواسي على أمه. يلا شكرا. يلا فرح فرح وزعي عليها عادي وزعي. اصور وياكم؟ اي عادي اكيد، بس تاخذين قرقيعان اول؟ ها يلا فروح اعطيهم قرقيعان. يلا يلا فرح اعطيهم. الله يلا كلهم فرح كلهم 1 by 1 اعطيهم. شاطرة. الله خليني اطلع هني. شكرا. عفوا. فرح نروح نقرقع. تروحين بيت الناس تغنين لازم كذي. تعرفين تغنين؟ تعرفين تغنين؟ قولي قولي. قرقيعان وقرقيعان بيتك صير والميضان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام، الله يخلي حنان، الله يخلها لأمها، عسى البقعة ما تخمها ولا تواسي على أمها. فروح. عمرها 3 ما تعرف ولا شيء. يلا تروحين تطقين باب الناس؟ ايه. تعرف بس راح يقولك فرح غني. ها؟ راح يقولك فروحه غني. okay. تغنين؟ ايه. يلا عيل امشي. انا كنت بروح بس طقوا الباب. تبي تبطلين؟ قرقعنا يكفي ولا ما يكفي؟ خلص. ما ادري. خلصوه فروحه بوبو. والله وايد. hi. hi. تبون قرقيعان؟ شوفوا ما عندنا وايد بس نعطيكم. لازم تغنون. غنوا. يلا غنوا. قرقيع. قرقيعان. حيل حيل. قرقيع. اثنين. قرقيعان بين قصير ورميضان عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. الله يخلي حنان. الله يخلي. احنا قاعد نغني. إيه. يلا. عفوا. لازم تغنون. لازم تغنون صح؟ يلا. يلا غنوا عشان نعطيكم. غنوا غنوا. حيل حيل غنوا. سلم حنان يلا خلها لأمها يلا. سلم حنان يلا خلها لأمها يلا. حنان يلا. يلا تقولون سلم بوبو؟ يما وايد بيخلص. سلم بوبو يلا. يما خلص. قرقيعانا خلص يا جماعة. قرقيعانا بيخلص الحين. يلا عطهم هذا هو. عطهم عطهم عادي عطهم. خلى الأمور يلا سلم. بقى آخر واحد. خلى الأمور يلا سلم. دشوا صارون وياك صح؟ تعال. ناصر يلا تعال يلا وقف. يلا. يلا قاعد تصورهم. ناصر لا صورونكم كل يوم يطلعونكم. يلا. شكرا. بوبو بدل. بوبو بتقرقع بشنو؟ مو لازم عندك چيس؟ طبعا الشيء الضروري الچيس. تدرين اللي ما عنده چيس يقرقع بشنو؟ شنو؟ چيس الجمعية. فانت اليوم راح تقرقع بچيس الجمعية صح؟ ايه. اوه يلا جاهز؟ ايه. يقول لكم تبون قرقيعان جيراننا هناك. يلا قرقيعان تروحون لازم تغنون ترى. يلا نغني حق منو؟ حق سعاد. سعاد يلا. سلم سعاد يلا خلها لأمها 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 يلا. شكرا. شكرا. شكرا شكرا. يلا فرح يلا عشان تغنين قرقيعان. اسم يعقوب وشيخه. يلا سلم يعقوب يلا خلها لأمها يلا. سلم شيخه يلا خلها لأمها يلا. سلم يعقوب يلا. وهاب سلم وهاب يلا خلها لأمها يلا. سلم وهاب يلا خلها لأمها يلا. سلم شيخه يلا خلها لأمها يلا. سلم يعقوب يلا خلها لأمها يلا. سلم يعقوب يلا خلها لأمها يلا. فرح سلم في قرقيعان؟ في قرقيعان. ها؟ في قرقيعان داخل. في قرقيعان؟ إيه. يلا يلا روحوا. يلا بوبو لازم تغنون. يقول سلم سلم منو سلم منو؟ اسم منو؟ غنيمة؟ يلا سلم غنيمة يلا خلها لأمها يلا. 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 ها حنون لازم تقرقع. وين چيسك؟ انا شيسي وياهم ابو. شنو تبي فرح؟ تدري شنو تبي؟ تقول خلينا نقرقع عند بيت الزومبي، يعني الزومبي يعطونك قرقعان؟ ها؟ يلا بوبو روح حق الزومبي؟ لا. يلا روح حق زومبي؟ لا. يلا عيل. سلم زومبي يلا. لا. يلا طلعنا هني بالشارع، طبعا وايد وايد زحمة وسيارات، المنطقة مسكره شوفوا، عشان كذي اقول لكم عندنا بالمنطقة هني بالكويت نحتفل. بوبو قاعد تشوف الزحمة؟ ايه. ها؟ شفت الناس؟ اوه سياير وايد. نروح نقرقع من هناك؟ إيه. يلا خلينا نروح نقرقع. يلا امشي. ما راح تركبين؟ يلا ركبي يلا ركبي. هني في قرقيعان؟ يلا ندش. يلا فرح يلا دشي. قرقيعان قرقيعان. عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. الله يخلي بوبو. يلا يقول الحين يبي يسكر. يبي يشتري الحين كروت بوكيمون على حظي اللي قبل جمعية. ماما يلا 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 يلا. زين فلوس بتليفوني شلون لازم اجي معاها. يا الهي هد قرقيعانه تصدقون؟ هد قرقيعانه. طبعا سكروا الشوارع هني بالمنطقة، وايد زحمة، تسمعون الشرطة واللوية. شريت بوكيمون. اي زين، فتخيلوا لوية سكروا هذا الشارع قاعد نمشي فيه عشان تجي ناس شوية، بس ال side الثاني كله مسكر كله مسكر. والله وناسة اليوم صراحة، كانت فعالية من زمان شي ما سوينا وقرقعنا، قلنا اليوم نقرقع وياكم ونسوي فعالية جديدة بالقناة ونوريكم صدق القرقعان الصجي عندنا بالكويت. مثل سيارتنا. اي مثل سيارتنا، الناس هني عندهم نفس سيارتنا. فرح تبين القرقعان ونرد البيت؟ يلا قرقعان. يلا سلم نور يلا هلا لمها يلا سلم نور يلا هلا لمها يلا سلم نور يلا هلا لمها يلا يلا اخذي فروحة اخذي. يلا منو نور؟ فروحة شنو تبين؟ ابي قرقعان. بعد قرقعان؟ اي. فرح ما تعبت؟ انت ما تعبت من قرقعان؟ وناسة؟ ايه. لا يلا فروحة يلا. هذا فرح جمعت كل القرقعان اليوم من بيوت الناس. اشوف وناسة؟ حلو قرقعان؟ ايه انا عندي كله. الله فرح عندي كله هذا. ايه هذا شنو؟ هذا حلو. الله وناسة حلو القرقعان. وايد. ايه وايد وايد. هذا كيكاوة حيسوي. اي okay. اشوف شنو كليتي بعد؟ هذا من ليم، هذا الله. orange، هذا شنو حي؟ هذا حق اسنان ودي يعور له حلاو. يعور صح، يعور الاسنان. فراح تقول لكم الحلاو يعور الاسنان. هذا كاكاو ما يعور. اي الحلاو يعور الاسنان. ليش تاكله؟ ها؟ ليش تاكله؟ ليش تاكله؟ اي ليش تاكله؟ هذا يعور الاسنان. انتي تاكلينه. لا هي ما تاكل. اذا كليتي شو تسوين؟ شو تسوين؟ brush teeth. صح brush teeth. شاطرة فرح. لا اروح اسنان، اروح عادي اسناني. تروحين تسوين اسنانك؟